Bonjour mes chers élèves, ravi de vous retrouver encore une autre fois dans une autre vidéo dans laquelle on va faire quelques exercices sur les racines carrées. السلام عليكم اعزائي التلاميذ ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نحاولوا نديروا تمارين في الجذور المربعه. يلا خليكم معنا لاخر الفيديو. Donc, nous avons racine carrée de 20 moins racine carrée de 45 plus racine carrée de 80. إذا هنايا غادي نحاولوا نبسطوا هذا الجذور هذا وغادي نشوفوا كيف غنخدم معكم بإيتاب باغ إيتاب. إذا هنايا الجذر مربع ديال 20 كما كنا شفنا في الفيديو السابق. إذا هنا ما كاينش لي رقم كنضربو في نفسه غادي يعطيني 20. إذا باش غادي نبسط غادي ندير 20 هي 4 مضروبة في 5. وملي كنبغي هنايا كنبسط ضروري خاص يكون هذا الرقم اللي غنفكك به خاصو يكون هنا وهنا وهنا في الجذور كاملين عندي باش كتسهل عليا العمليه. اذا الجذر المربع ديال 45 غتكون هي 9 في 5 كما كتلاحظوا. ها هي هنايا عندي 5 وهنا ايضا عندي 5 زائد. اذا الجذر المربع ديال 80 هي جذر مربع 16 مضروبه في 5 يعني 16 في 5 80 9 في 5 45 4 في 5 20. فوالا دابا غادي نشوفوا شنو غادي نخرجوا. اذا جذر مربع 4 في 5 الا بغينا نعاودوا نبسطوها هي جذر مربع 4 نديرها بوحديتها مضروبه في جذر مربع 5. اذا هنايا جذر مربع 4 غادي نخرجها شحال كتساوي عندنا هي 2. كتبقى لنا racine carrée de 5 bien moins racine carrée de 9 عندنا هو هي 3 وكتبقى لنا racine de 5 بلس عندنا هنا racine carrée de 16 شحال عندنا هي 4 وكتبقى ليا جذر مربع ديال 5. مزيان. اذا دابا هنا شنو كنلاحظوا بلي انا عندي هنا هنايا جذر 5 جذر 5 جذر 5. اذا دابا انا سهلت عليا المأموريه غادي نعمل بهذا جذر 5 جذر 5 ما غاديش نكتبوا في ما غاديش نخلي هكايا وكنجمع هادو اللي كيكونوا خارجين على الجذر 2 ناقص 3 زائد 4 كنكتبهم وكنكتب 2 موان 3 بلس 4 كنديرهم ما بين قوسين. وهاد جذر 5 جذر 5 كنعمل بها كنديرها غير مره واحده. مزيان. دونك هنا عندي 2 ناقص 3 شحال هي ناقص 1 وناقص 1 زائد 4 هي 3. وهاد الجذر 5 كنكتبو دابا وكتعطيني هي 3 جذر 5. فوالا هذه هي الريزولطا. مزيان. ندوزو دابا الاكزرسيس واحد اخر. دابا غناخد جذر مربع 72 ناقص 2 جذر مربع 18 زائد 3 جذر مربع 50. اذا هنا شنو هو الا بغيت نفكك شنو هو العدد اللي غيكون هنايا في هذا الجذر وفي هذا الجذر وفي هذا الجذر. مفهوم؟ اذا شنو هنايا 72 الا بغيت نفككها غتعطيني هي 36 مضروبه في 2 وضروري هذا الجذر خاصو يجمعهم بجوج ناقص هاد 2 كنعاود نهبطها هنايا و 18 مادام هنا درت 2 اذا حتى هنا خاصها تكون 2. اذا 18 هي 9 في 2 زائد هاد 3 غنهبطها هنايا زائد 3 و50 حتى هي 25 فوا 2. مزيان. اذا دابا شنو كتلاحظون عندي هنا 2 وعندي هنا 36. حنا كنعرفوا ديجا درت معكم الفيديو خليت لكم لي غاسين كاري ديال الاعداد. اذا الغاسين كاري ديال 36 هو 6. اذا هاد 36 غادي يخرج من الجذر وغتولي 6 وغتبقى ليا غير جذر مربع ديال 2. فوالا سي كلير. مزيان. هنايا 2 كنهبطها وهنايا جذر مربع ديال 9 هي 3. هنا ملي ما كيكون والو يعني هنايا بحال. اذا قلت هنا ناقص 2 مضروبه جذر مربع ديال 9 هو 3 وكتبقى هاد 2 زائد عاوتاني هاد 3 كنهبطها وكنعرف لان جذر مربع 25 هو 5. هنا قلت لكم بحال كاين عندنا البرودوي كندير هنا فيه
25 هي 5 وكتبقى لينا جوج. مزيان. دابا غادي نجمع هادو اللي كاينين على برا وكندير هنا 6 جذر مربع جوج ناقص هادي جوج في 3 هي 6 جذر جوج زائد هادي عاوتاني 3 في 5 هي 15 راسين كاري دو 2. مزيان. اذا هنا عندنا جذر جوج جذر جوج جذر جوج. اذا غادي ندير هنايا جو في ميتر اون فاكتور راسين دو 2 وغادي نجمع هادي 6 ناقص 6 زائد 15 غادي نجمعهم بوحديتهم وغندير هنا 6 ناقص 6 زائد 15 ونديرهم اونتر بارونتيز. وهذه غادي نعمل بها مادام عندي هنا وهنا وهنا غادي نعمل بها وغندير جذر جوج. 6 ناقص 6 هي 0 زائد 15 بقات لينا هي 15 جذر جوج. اذا شحال خرجت لينا النتيجه هي 15 جذر جوج. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا ليكزامبل. انا غنزيد معكم اكزامبل واحد اخر باش مزيان باش توضح الامور مزيان. دابا عندنا جوج راسين كاري دو 18 موان 3 راسين كاري دو 32 موان 5 راسين كاري دو 72. نفس الشيء عاوتاني غادي ندير وغادي ندير هنايا جوج. هنايا شنو العدد اللي يمكن نفكك به ويكون هنا وهنا وهنا. ديما كنقص نقلب على العامل. اذا 18 هي 9 في جوج 32 هي 16 في جوج و72 هي 36 في جوج. فوالا دابا انا سهلت عليا. اذا قلت هي 9 مضروبه في 3 ناقص 3 32 قلت هي 16 في جوج عفوا هنا 9 في جوج 9 في جوج. هنايا 32 هي 16 2 ناقص 5 و72 هي 36 في جوج. اذا هاد جوج كنهبطها وكنعرف بلي ان غاسين كاري دو 9 هو 3 غتولي مضروبه في 3 وغتبقى ليا جذر جوج. مفهوم؟ ناقص 3 وجذر مربع ديال 16 هو 4. اذا غنضربها في 4 وغتبقى ليا جذر ديال جوج ناقص 5 مضروبه راسين كاري دو ديال 36 هو 6 وغتبقى ليا هنايا جوج. مزيان. دابا غنضرب هذه جوج في 3 هي 6 جذر جوج ناقص 3 في 4 هي 12 جذر جوج ناقص 5 في 6 هي 30 جذر جوج. مزيان. دابا شنو غندير 6 ناقص 12 ناقص 30. اذا غندير 6 ناقص 12 ناقص 30 كلشي جذر جوج. مزيان. اذا 6 ناقص 12 شحال هي ناقص 6 ناقص 30 جذر جوج وناقص 6 ناقص 30 هي ناقص 36 وبقات عندنا هنا جذر 2. اذا هذا هو هذه هي الريزولطا. اذا خرجت ليا ناقص 36 جذر 2. اذا نفس الشيء عاوتاني عندنا جذر مربع 81 ناقص جذر مربع 27 زائد جذر مربع 243. غادي نفككها. قلنا جذر مربع 81 هي 9 أس 2 ناقص جذر مربع 27 هي 3 أس 2 اللي هي 9 مضروبة في 3 زائد جذر مربع 243 هي 81 في 3 و81 هي 9 أس 2 مضروبة في 3. مزيان. دابا انا فككت هذه. دابا هذه غنخرجها من الجذر كيمشي الجذر كيمشي مع الكاري كتبقى ليا هي 9 ناقص جذر مربع 3 أس 2 بقات هي 3 ولكن هذه غادي تبقى في الجذر زائد جذر مربع 9 أس 2 كيمشي للجذر كيمشي مع الكاري هي 9 هنا بقات جذر 3. دابا اش غادي نجمع؟ غادي نجمع 9 ناقص 3 زائد 9 كلشي جذر 3. اذا 9 ناقص 3
هي زائد 9 ناقص 3 زائد 9 هي 15 جذر 3. اذا هذه هي النتيجه. كنتمنى تكونوا فهمتوا. انا حاولت نبسط لكم، درت لكم امثله باش نعرفوا كيفاش كنفككوا وكنبسطوا الجذور. اذا كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى تكونوا استفدتوا، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.